That motivation. The way of success. السلام عليكم خوتي. في هذا الفيديو مانيش حنمد لكم des conseils كيفاش تجيبوا الباك، كاين des idées راهم يدوروا في بالي راني حاب نبارطاجيهم معاكم. Bon، انا واحد كنت نجوز في الباك، رحت سقسيت واحد قلت له يا خو انت كيفاش جبت الباك؟ قال لي يا ودي شاف الباك انا ما قريتلوش كامل، كي بقى شهر رحت جوزتو، حفظ غير شويه، حل شوية des sujets، رحت جوزتو bien، راني في الجامعة وانتيك. وكاين واحد اخرين لا لا، يقول لك يا ودي شاف دير عليا الباك زهر، كاين des gens ضلوا يقراو ليل نهار وما جابوش. وكاين واحد اخرين لا لا، تشوف جاب الباك تخلع فيه، تقول هذا يجيب الباك ما ديهاش كاع فيه. Bon، ماشي حنقول لكم باللي est-ce que هذه كاينه منها ولا لا لا، mais شوف معايا، supposons واحد قرا دقيقة تاليه وجاب الباك، شحال راح يجيبو؟ راح يجيبو 15؟ راح يجيبو 13؟ Impossible، راح يجيبو ب 10 ياك. وحنايا في الجزائر باينة شغل تجيب باك ب 10 حيلوحوك spécialité اللي انت ما خيرتهاش، من بعد تروح قريت 3 ولا 5 في حاجة اللي انت ما خيرتهاش، ولا بالك تعاود ال bac، décider تعاود الباك، بعد تسيب راح خاسر عام من حياتك. Bon، هذه يعني طلعت لك ال moral، قلت لك جبت ال bac parce que ما تقرالوش بزاف ما راكش حتجيبو، انساها. Bon، نقولوا حنايا نقولوا par exemple واحد قرا شهر وجاب الباك، حنا دوكا شحال قرانا؟ قرانا 3 mois ياك. عندك حاجة كنت تقرا في هذا 3 mois وتحاول تقرا من نيتك، capable تجيب bac ب 13، capable تجيبو 15 normal كاع، mais شنو تعود. Mais خمم معايا، est-ce que t'imagines روحك كي تطلع الجامعة كيفاش حياتك حتولي؟ Imagine روحك، خمم، ريح ريح دوكا، imagine روحك، خدم راسك شويه، شوف كنت تطلع الجامعة كيفاش حتولي حياتك. Imagine خلاص جبت الباك وعندك شهادة البكالوريا، وقتها t'inscris في la fac، t'inscris spécialité اللي راك حابها، بالك ح t'inscris la médecine، بالك la pharmacie، بالك تروح تقرا philo حتولي philosophe، بالك حاب t'inscris anglais، بالك تروح تقرا في l'étranger، parce que دوكا ساهل بيناتنا، دوكا ساهل تروح l'étranger، بالك تروح تكاجي. Mais c'est bon، شغل خلاص راك دير في étape، راك دير في l'étape suivante تاع حياتك، راك تبني في الدرجة الاولى تاع حياتك، خلاص شغل ça y est ماكش lycéen، ماكش تقرا في ال lycée، ماكش دراري، ça y est ماشي fort. هذا côté avenir. روحوا côté personnel. بالك نتايا عندك شي هوايه، بالك حاجة تحب ديرها، بالك تحب la photographie، بالك تحب théâtre، بالك تحب la musique، mais شنو ما صبتش الوقت وقتاش pratiquer واش راك حاب، parce que علاه ما عندكش الوقت، تقرا كل يوم، في ال week-end عندك les cours privés. عندك حاجة في الجامعة، c'est vrai حتبقى تقرا، mais حيولي عندك الوقت وين تقدر دير حاجة واحدة اخرى، ça vaut pas la peine. عندك شغل imagine تقرا 3 mois تفريها تجيب الباك تاعك، بعد شنو يولي عندك وقت وين دير حاجة اخرى اللي حاب ديرها نتايا en même temps. À part هذا، روحوا côté والديك. والديك دوكا خمم شوية في والديك، imagine والديك راهم يصرفوا عليك، يشوفوك à chaque fois تروح تقرا، ما يسيو كاع ما يعيوكش، يسيو يوفروا لك كلش، هما حابينك تجيب ال bac malgré شغل ما يقولوها لكش. تخيل معايا، imagine زعما خرجت résultat تاع الباك، تخيل خرجت résultat تاع الباك درك في هذا اليوم، بالك عندك جيرانك ثاني يجوزوا الباك، سب بالك نسي يزغرتوا برا، انت يماك شغل مريح، بالك شغل تضحك لك في وجهك، صح بالك هي تروح تريح في la chambre وحدها تولي تبكي، ما تقيسكش هاد la scène، ما تموتيفيكش تاع تقرا غير على جال باش يماك هذاك النهار، نهار اللي تخرج résultat زغرت لك، زغرت مع نساء الاخرين، تفرح لك، ça vaut pas la peine. انا واحد ما نكذبش عليك، شغل غير على جال باش نفرح يما capable نقرا ليل ونهار، غير على جال برك باش نشوفها تزغرت هذاك النهار، على جال وشنو في la fin انت راح تستفاد ماشي هي، mais شنو شغل انت برك باش تفرحها، هذا ما كان. خلينا نروحوا côté تاع والديك، شوفوا côté تاع صحابك. انت وصحابك دوكا راكم groupe واحد، راكم تقراو مع بعض، راكم تبريباري، راكم تريفيزي، تخيل تطلعوا كاع مع بعض la fac، تعاودوا تعيشوا expérience جديدة في la fac، ماشي كيما par exemple ما طلعوا la fac تنزل لك في ال lycée تقرا مع لي صغار هذيك، تعاود تحل في التمارين راك تحل فيهم دوك، تعاود تحفظ في الدروس راك تحفظ فيهم دوك، صح هي انا صح ولا لا؟ À part هذه في الجامعة عندك شنو؟ حتلاقى مع ناس بزاف، حتعرف ناس جايين من partout، تشوف des mentalités جداد، تشوف ناس اخرين كيفاش يخموا، كيفاش يهضروا، كيفاش يتعاملوا، دير des contacts بزاف، دير des connaissances بزاف، و surtout حتعلم بزاف صوالح. راك تشوف شغل هادو déjà ربع حاجات، هادو كاع على واش؟ عندك 3 mois في يدك برك، هذا ما كان. Imagine 3 mois كنت تقرا لها من نيتك، كاع هادو حيولوا عندك. Bon، كان نقول لك trois، كيما نقول لك تقرا من نيتك، ça veut pas dire باللي. تولي تقرا ليل ونهار وفي الليل تسهر على الشمعة وما ترقدش كما يحكوا لنا الناس بكري. ماشي هكا، mais برك وشنو t'organiser وقتك. هذا ما كان عندك وقت القراية تقرا فيه بصح من نيتك، ماشي شغل تقرا بعد تخلط شوية فيسبوك، بعد تقرا، بعد تسمع اغنيه، بعد تعاد تهضر مع صاحبك شويه. لا لا، شغل كي تبدا تقرا c'est bon، تكوبي كلش. وقت الراحة تريبوزي فيه. واش ما تموتيفيكش هذه؟ على ما تعولش، عول من اليوم، عول من دركا، من هاد le moment كاك تسمع في هاد la vidéo، عول، décidé، قلت c'est bon، من دركا ندير le maximum تاعي، ندير كاع واش راني قادر ندير، غير الباك اللي نجيبو. كي تقول الباك نجيبو، ماشي تقول نجيبو ب 10، لا لا، عول نجيبو ب 13، عول نجيبو ب 15. لازم كي تجيب الباك تجيبو بحقه. هذه هي. bon خاوتي، هذا ما كان. في la fin نتمنى لكم كامل تجيبوا الباك، وان شاء الله كامل تكونوا ناجحين. وكي تجيبوا الباك جيبوه ب 13، ما تجيش ليا تقول لي جبتوه ب 10. Bien sûr، في la fin ما تنساوش ديروا لنا j'aime la page و j'aime la vidéo، ديروا لنا كش commentaire من تحت الى عندكم كش ما question ولا كش ما حاجة تبارطاجيوها معنا، وديروا لنا subscribe la chaîne، والسلام عليكم.